كنتش بعيط خالص. فلقيت بقى بفتكر حاجات ومواقف وحاجات حصلت معايا من وانا صغيرة لحد ما كبرت. ولقيت نفسي بقى بصوا بقى يعني انفجرت في العياط. انا معرفش كل العياط ده كنت شايلاه ازاي يعني. وعيطت بانهيار يعني بصوت بقى، يعني عارفين انتوا، صوت عالي كده في العياط. السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفرحة وسعادة. احنا اتكلمنا مع بعض قبل كده في فيديو اللي احنا ازاي نكتسب طاقة ايجابية. طيب، انا دلوقتي جوايا حاجات مضايقاني، يعني حاسة بطاقة سلبية، فمش عارفة اكتسب طاقة ايجابية، مش عارفة استقبل اي حاجة جديدة. جوايا خنقة او زعل، حاسة اني مخنوقة وعصبية ومتضايقة، فبحاول اكتسب طاقة ايجابية بس للأسف انا مش عارفة. طيب، في الحالة دي يا حبايبي احنا لازم نفرغ الطاقة السلبية الأول، يعني لازم ننظف اللي جوه عشان نعرف نستقبل كل حاجة حلوة وأي شيء جديد. طيب ازاي بقى هفرغ الطاقة السلبية اللي جوايا دي حبيبتي، انتي بتجيبي ورقة وقلم وتقعدي في أوضة لوحدك في هدوء كده، وتفتكري كل حاجة مزعلاكي وكل حاجة مضايقاكي من وانتي صغيرة. بصي بقى لفين انا عايزاكي تجيبي من وانتي صغيرة خالص. موقف حصل معاكي مأثر فيكي اكتبيه، حد قالك كلمة، شفتي حاجة ضايقتك، حاجة زعلتك، كل حاجة. يعني عايزاكي تفتكري كل همسة زعلتك وتكتبي كل ده في ورقة. هتحسي الموضوع بدأ، افتكرتي وبدأ يفرق معاكي. هتقولي وانا هفتكر، هتفتكري، عشان دي حاجات جوانا واحنا مش حاسين بيها من واحنا صغيرين. خلي بالك ممكن الموضوع يوصل معاكي لعياط، يا ريت. لو انت عيطتي هترتاحي. ممكن الموضوع يوصل معاكي بخنقه، واللي انت خلاص من كتر ما انت افتكرتي الموقف، حاسه ان انت خلاص. ماشي، حلو، اكتبي. عايزاكي بقى تكتبي كل حاجه مزعلاكي، كل حد عمل معاكي موقف ضايقك اثر فيكي، لحد ما انت قاعده بتكتبي دلوقتي. كل السنين دي كلها افتكري واكتبي وعيطي عادي، حلو. العياط فرج زي ما بيقولوا فعلا. انت عارفه انت كده بتعملي ايه؟ انت بتنضفي اللي جوه، بتنضفي كل حاجه مزعلاكي وكل حاجه مضايقاكي. وبعد ما تخلصي كتابه، امسكي الورقه، قطعيها او احرقيها، بس ما تقراهاش. ليه بقى ما تقراهاش؟ انتي هتقعدي تكتبي، هتلاقي نفسك كتبتي مواقف كتير، هتقولي ايه ده، انا ازاي افتكرت الموقف ده، انا ازاي ده كان مؤثر فيا. لا، هو مؤثر جواكي بس انتي مش حاسه. بقولك ليه بقى قطعي الورقه واحرقيها، وبقولك ليه ما تقراهاش تاني. عشان انتي لو قرأتيها انتي كده بتدخلي طاقه سلبيه تاني، يعني انتي كده بتدخلي كل الحاجات انتي طلعتيها بتدخليها تاني جواكي. لا خلاص، ما تقرأيهاش. بعد ما تخلصي كتابه، قطعي الورقه او احرقيها، واقعدي بقى كده، ورقة وقلم تاني برضو، واقعدي بقى كده. كل موقف زعلك او ضايقك، انا مش هسمح ان ده يتكرر معايا تاني. بقوة. عايزاكي تكوني انت، سبحان الله هتلاقي نفسك قوية جدا بجد. مش هسمح لحد يزعلني تاني، مش هسمح لحد يكلمني تاني. خدوا بالكم، احنا ربنا سبحانه وتعالى ذكرنا في كتابه وكرمنا، والرسول عليه افضل الصلاة والسلام وصى علينا. فزي ما يقول ايه، احنا معانا الحق. تمام. طيب، ومش كلمة معانا الحق اللي احنا نفتري، لا، انا بتكلم في حتة ان مش هنسمح لحد يزعلنا، مش هنسمح لحد انه يهنا او يقول لنا اي حاجة تضايقنا. انتي كده طلعتي كل الطاقة السلبية اللي جواكي، وهيبقى عندك استعداد نفسي ان انتي تكتسبي طاقة ايجابية. يعني سبحان الله هتلاقي راحة نفسية مش طبيعية حسيتيها، وحسيتي كده ان كان عليكي جبل ونزاح، يعني فاهماني. وهيبقى عندك استعداد خلاص بقى ان انتي تستقبلي طاقة ايجابية، وكوني مرتاحة نفسيا، ويبقى عندك هدوء وسلام نفسي.
عايزة اقول لكم اللي انا حصل معايا موقف، زي ما بقول، من الحاجات اللي انا بحكي عليها دلوقتي، يمكن اللي حصل معايا ولقيت له حل فبطلعه في شكل فيديو. كنت في مرة كان جه عليا فترة كده وكنت حاسة بحالة نفسية مش احسن حاجة، وحاسة اني مخنوقة ومتضايقة ومش عارفة اعيط، يعني حاسة من جوايا بكبت كده، بس حتى العياط مش عارفة اعيط. وخلي بالكم ده بيبقى اصعب حاجة، ان الشخص بيبقى نفسيته تعبانة وعايز يعيط بس مفيش دموع بتنزل، فدي بتبقى بجد من اصعب الحاجات. المهم قعدت كده مع ربنا سبحانه وتعالى. انا اي حاجه بتحصل لي بلجأ لربنا، بتكلم معاه، يعني مش بحب اتكلم مع حد اللي هو بس. فالمهم قعدت كده اتكلم مع ربنا سبحانه وتعالى، وقعدت اصلي واقرا قران، ولقيت نفسي ببص لربنا بقول له يا رب انا تعبت بقى، وبحكي اللي جوايا ومش عارفه ايه. لقيت نفسي انا بحب اول الورقه والقلم، يعني انا بقى كل حاجه بحب اكتبها. لقيت نفسي قعدت كده فمسكت ورقه وقلم، وما اعرفش انا افتكرت حاجات غريبه جدا من زمان، ولقيت نفسي بكتب حاجات غريبه وعيط. يعني انتوا متخيلين ما كنتش بعيط خالص. فلقيت بقى بفتكر حاجات ومواقف وحاجات حصلت معايا من وانا صغيره لحد ما كبرت. ولقيت نفسي بقى بصوا بقى يعني انفجرت في العياط. انا معرفش كل العياط ده كنت شايلاه ازاي يعني، وعيطت بانهيار يعني بصوت بقى، يعني عارفين انتوا صوت عالي كده في العياط. فالحمد لله ارتحت جدا جدا، ولقيت نفسي هديت. جربت بقى الحالتين، يعني في مرة حصل معايا الموقف دوت، وبعد ما كتبت قريت الكلام تاني حسيت ان هو ايه، اتخنقت اكتر فما بقيتش اقراه. فعشان كده بقول لكم بلاش نقرأ الكلام بعد ما نكتبه يعني. فالمهم بعد ما خلاص بقى كتبت وعيطت وارتحت، لقيت نفسي كده عندي شراسة غريبة جدا، يعني لقيت عندي سبحان الله قوة روحانية رهيبة. يعني حسيت ان انا عامله زي هنيدي في فول الصين العظيم يعني فاهمين؟ كان عندي قوه روحانيه رهيبه. فسبحان الله بجد الموضوع فرق 180 درجه حقيقي، وارتحت نفسيا جدا، وحسيت ان انا عندي باور رهيب، اللي انا عايزه اكسر الدنيا، يعني عايزه اعمل كل حاجه فاتتني، وكل وقت ضاع مني عايزه اعوضه. فده انسب حاجه، اللي احنا نفرغ الطاقه السلبيه علشان خاطر نرتاح نفسيا، ونعرف نكتسب طاقة إيجابية، ونعرف نبدأ من جديد ونعيش حياتنا صح. وأهم حاجة نعرف نعبد ربنا صح، لأني برضو السلام النفسي دوت والروحاني سبحان الله، يعني بتحسي كده كله بيكمل بعضه. لما ما بتعملي الأداء اللي عليكي، اللي أنا مثلا بصلي بما يرضي الله، وبقرأ قرآني وبقول أذكاري، فسبحان الله ده برضو بيحسسك بطمأنينة وراحة نفسية من جواكي. وده يا حبايبي كان فيديو النهاردة، يا رب يدخل عليكم بالنفع، ويا رب يفيد ناس كتير. ولو قناتي عجبتكم يا ريت تشتركوا في القناة، تعملوا لي لايك، عشان دي حاجة بتفرحني جدا، ونكمل الرحلة سوا، رحلة نور مع ياسمين.